طيب ايش بدنا نعمل هلا بابا؟ استني شوي لنشوف ايش بدهم يعملوا بامك وليش غيروا المحل وجابوها لهون. ولك انت ايش عم بتقول بابا؟ اكيد نحن ما رح نوقف نتفرج عليهم هيك يعني. طيب تعي نهرب وما دخلنا بالقصة كلها يصطفلوا. اسمع بابا، انا عندي فكرة حلوة، انت بتطلع بتلفت انتباههم وانا بروح بساعد امي وبهربها. اوه لك انت ايش عم تقولي؟ ليش انا بستغني عن حالي لانه يعني؟ ولك يلا بابا خلصنا، اذا ما عملنا هيك يمكن امي يصير فيها شيء، لازم نخلصها. ولك ولك الله يستر وما حدا يمسكني بس يا رب. هوب هوب انت ويا ولك، اذا انتم رجعتوا تعالوا تحدوني هون. قولي لك كنت عم بمزح معكم. خدوج هون هون هون، تعي امي تعي، ما في حدا، تعي تعي هربناه، تعي تعي تعي. ولك يعني اكيد ما ضل حدا. خلص خلص خلص، هن راحوا ولا تخاف. انت مين؟ انا صار لي ضايع هون اكثر من شهر ما عم بعرف بطلع. شو؟ شهر؟ نحن شلون بدنا نطلع من هون؟ يا ربي دخيلك، ما راح نقدر نطلع من هون مع الاسف. يا اما بنطلع يا اما بتاكلنا الاشباح وانتهينا. الله لا يوفقك على هالخبريه، الله لا يوفقك. يلا عمي اركضي كمان يلا. قولي انا ما بقى قادر النوم. استني ابوكي وين راح؟ الاشباح بيركضوا وراه، ان شاء الله ما يكون انمسك. والله شكلنا رح نموت نحن هون يا خدوج. لا امي لا تقولي هيك، ان شاء الله كلياتنا رح نطلع من هون، عباده معنا كمان. عجب قولتك عباده برجع مثل ما كان، يخرب بيته من حاله كعب الحاني بده يعضني. لا لا امي لا تقولي هيك، هلا تعال خلينا نروح ندور على ابوي بسرعة، يلا روحي خلصينا. انت متاكد انه الاشباح ما مسكوا الناس اللي معك؟ ما بعرف، بس اكيد ان شاء الله يكون ما مسكوا. ابو عباده لحظة شوي، ابو عباده هذا صوتهم. يا ابو بطيخ يا ابو زفت، يخرب بيتك من حالك، وين اختفيت؟ ابو عباده، ابو عباده، هون هون، تعالوا لهون، ليكو ليكو ليكو. انتوا هيك اكتملتوا ولا لسه في حدا ناقص؟ لا لسه في عباده. مين عباده هاد؟ اخوي، بس الاشباح عضوة وصار مثلهم. ما رح نقدر نطلع من هون من دونه، ما عنا غير حل واحد وبس. شو هو الحل؟ اتحفنا، بنهجم على الاشباح ويا قاتل يا مقتول. انا مالي علاقة، بتروحوا لحالكم. والله هذا شكله راح يصير بابا، ما عنا غير هالحل. موافقة، اصلا ما في غير هالحل. قبل كل شيء لازم نعمل خطه ونفكر شلون بدنا نهجم عليهم. اسمعوني لأركن. الكل جاهز؟ الكل يمسك بايده عصاية مثل هي ويلحقني، يلا. ليكن ليكن ليكن. هجوم! هرب! شعري، عم بتشلي على راسي يا باطل. بس اتركولي يا الي، انا بعرف شلون ارجعه لطبيعته. الله عليك يا امي، ضريبة محترفة. شبك هون؟ ايش في؟ انا جابني لهون. يلا بسرعة الكل يهرب من هون، هربوا. سيارة، ليك السيارة. سيارتي حبيبتي، لسه قسطك ما دفعته. لك يلا خلصنا، هذا مو وقته، صاروا ورانا. يلا. يلا بسرعة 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 أبو عبيدة، صاروا على السيارة بسرعة. لك اشتغلي، اشتغلت اشتغلت. اي والله yes. خلاص خلاص لا تخافوا، ما عاد يصوروا لنا طاولة. لحظة، كأنها هي الدخلة دخلنا منها. واخيرا شفنا ايام سوداء سوداء. قولي وقف قلبي، الحمد لله. لحظة شوي، كأنه نحن نسينا حدا. لك ايه والله الشيخ. ايش رايكم نرجع نجيبه؟ نعم.